وينه اذا تاخر؟ انت يا شموطه، انت يا بردانه. ايوه. أمرك أبو سمير. ماشي الحال؟ طبعا. شلت كل الأغراض موجودين برا؟ كله كله كله، ما خليت شيء. تلة البحر في الكنت شلتها حتى أحط. والله شفت شو طلع، شوف هونيك هالمراية، بتروح بتمسح لي إياها، بدي أشوفك المراية مراية. okay. يلا روح. يلا. تعال تعال هون. قلت لي فيك تروح؟ لا. طب اذن. فيي روح مسح المراية؟ تفضل يلا جيب اغراضك روح. يلا اتكل. مثل الفرمان عجل. ايه يلا يلا يلا. دري. نفذ الامر ابو سمير. خلصت؟ طبعا. اها شو بدنا نشغله؟ شفت الطرية هيدي؟ انا اللي شايفها. شفت كم حبة فيها؟ حبة حبة في الدلال، بدك تنظف لي اياها حبة حبة. حبة حبة؟ حبة. حاضر ابو سمير. ايه. طيارة. ايوه ايوه. توافون توافون. ايوه. خلصت؟ طبعا. شو اللي هيدي على راسك؟ بعدك حاططها على راسك هيدي؟ خلص هيدي. شو بدك تحط على راسك؟ أرزة القوات اللبنانية. ايوه تفضل. هيدي تاج راسنا هيدي. بوسه بوسه حبيبي. ايوه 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 على راسك. حطها. برافو عليك برافو عليك. وين المكنسة؟ بتجيب المكنسة بتكنس هون كل شيء، ما بدي اشوف غبرة على الارض. ما تاخر. لا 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 لا. اضرب لي ضربتين هون، اضرب لي. لا وطي ايدك وطي ايدك وطي وطي وطي. نخ نخ نخ. شو تعبت؟ مش تعبت، تلفت يا ابو سمير. مش كترت الطلبات كثير؟ نعم، شو عاوني ولو؟ لما نحن اللي عاملينه معكم شيء كثير كبير، ما لا تردوا لنا اياه، بدكم تعملوا لنا اشياء كثير يا اخي، بدكم تخدمونا كثير بحياتكم. ما ها؟ بلا هاي. ها؟ تعال خبران. شوف لي هالبلاطه مبينة عندك؟ هاي مطولة طويلة؟ ايه طويلة، هالبلاطه الطويلة. ايه شايفها. ايه بدي البلاطه.